السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم احمد عمرو من قناتكم ايجيبشن كارز. النهارده معانا البورش ماكان، عربيه من العربيات الفارهه اللي يعتبر او انا يعني على المستوى الشخصي بحبها جدا، بعتبرها من اكتر العربيات الفارهه اللي فعلا تستحق الاقتناء، وطبعا لو انت معاك سعرها يعني. تمام. هنزل لكم اسعارها تحت في وصف الفيديو وارقام المعرض لو حد فيكم عايز يجي يشوف العربيه على ارض الواقع او حابب ان هو يقتني تحفه من التحف اللي انا بشوفها في مجال العربيات على مستوى العالم. بورشه مكان واحده من العربيات زي ما قلت لكم الفارهه اللي يعتبر متميزه جدا في الفئه بتاعتها، وان هي العربيه اللكشري كارز اللي فعلا تستحق كل جنيه هيدفع فيها. هنشوف دلوقتي العربيه، هنشوف تفاصيلها، مميزاتها اللي طبعا صعب اقول لك فيها عيوب. ممكن عيوبها بقى اللي هي قطع الغيار او الصيانه، لكن هي كعربيه طبعا استحاله يكون فيها عيوب. العربيه دي من اقوى العربيات الموجوده على مستوى العالم كله. يلا بينا نشوف العربيه ونشوف كل تفاصيلها. دلوقتي هنشوف العربيه 360 درجه من قدام والجناب ومن ورا طبعا. اول حاجه هنبص قدام هي الليد تكنولوجي او الليزر تكنولوجي اللي موجوده في العربيه. هتلاقي انت عندك 4 ليد، دول اللي هو الند النهاري الطبيعي بتاع العربيه، وفي نفس الوقت بالليل هتلاقي عندك في النص في عدسه تتوسط الفانوس، وهي عدسه ليزريه، في منها العالي وفي منها الواطي. وطبعا شكل بورش من قدام يمكن ما بيلعبوش فيه كتير عشان دي هويه العربيه. بيبقى فيه زي البي ام او البورش او المرسيدس او الكلام ده كله عندهم هويه او شكل العربيه، هم ما بيحبوش يلعبوا فيه. زي الفانوس دوت مشهور من ايام الثمانينات وايام السبعينات، فلذلك هتلاقي بيزود فيه التكنولوجي، لكن كشكل هو يعتبر الشكل واحد ما بيتغيرش كتير. ننزل تحت شويه هتلاقي هنا في الاشارات بتاعت العربيه، تمام. وفي نفس الوقت كل دوت نظام ايروديناميكي للعربيه. هنيجي نقطه الوسطيه بقى، لو عرفنا نشوف كده من جوه هتلاقي فيه زي تفريقه او زي ستاره مقفوله. الستاره دي بتفتح، هي حلوه الستاره مفتوحه اهي، تمام. هجرب كده جوه اقفل البطاريه، هتلاقي الستاره دي غالبا هتقفل. مش عارف هي قفلت عندكم ولا لا، بس الستاره دي بتفتح وتقفل، تمام. دي اللي هي ستاره التهويه بتاعت العربيه، اهي بتقفل اهي. ده اللي بتكلم فيه، عشان التهويه، وفي نفس الوقت العربيه ما يخشش جوه تراب للموتور او يقدر ياثر عليه في اي وقت، تمام. طبعا الشكل الامامي العربيه متوسطه علامه البورش اللي هنا، اللي العلامه بتاعت العربيه. يمكن قدام الشكل مألوف لنا كلنا عشان زي ما قلت لكم مش بيغيروا كتير. نيجي بقى لجنوط العربيه. طبعا العربيه بتيجي بمقاس جط مقاس 19 زي ما شفنا، هي 1 تول متوسطه برده علامه البورشه. وطبعا الفرامل بتاعتها من اقوى الفرامل اللي ممكن تلاقيها في الفئه دي بلا منافس حرفيا. مقاسات قدام غير مقاسات ورا، مقاسات قدام 235 على 65 ار 19 واي، معناه ان هي تستحمل اقصى سرعه اللي هي فوق 270 كم في الساعه. طبعا انت العربيه زي ما قلت لكم عربيه رياضيه بحته، اي نعم برضو مش سبورت كار من الدرجه الاولى، بس بتقدم لك اداء قوي جدا جدا وسط المنافسين. نيجي بقى للمرايات الجانبيه، هنلاقينا في النص فتحه كده معموله عشان ايروديناميكيه العربيه. هنا في النص في فتحه عشان الهواء يعدي من خلالها ويظبط ثبات العربيه وادائها. طبعا اشارات في الجناب ده اساسيات المفروض ما قلناهاش اصلا في عربيه زي كده. كاميرات 360 درجه، بانوراما فوق فتحه سقف بانوراميه كهرباء، وتقدر تفتح او تقفل على حسب طبعا، يعني كل دي اوبشنز اساسيه بالنسبه للعربيه، تمام. دخول كيلس انتري، تمام. بس طبعا عشان المفتاح انا سايبه جوه فالعربيه اوريدي مفتوحه. جنود ورا زي ما قلت لكم مقاس مختلف، هنا الجنط 255 على 50 ار 19، فهتلاقي مقاس الجنط، انا اسف، مقاس الجنط قدام غير مقاس الجنط ورا، عشان كل ده زي ما قلت لك بيدي استابيليتي العربيه وكنترول احسن على الطريق. نيجي بقى لخلفيه العربيه. العربيه الخلفيه بتاعتها بصراحه يمكن برضو عربيه ليس عليها منازع. بورش كلمه مكان تتوسط العربيه، كلمه البورشه، وكل ده ليد بيبقى منور طبعا بالليل لا على الطريق او الكلام ده كله، الليد ليلي يعني او نهاري على حسب زي ما انت عايز. طبعا فيها سنسور خلفي وكاميرا خلفيه والكلام ده كله مش هنتكلم فيه، تمام. ده كده بالنسبه لشكل العربيه اللي ورا. يلا بينا نشوف شكل العربيه وندورها مع بعض، يلا بينا. طبعا اول حاجه عايز اوريها لكم هي ازاي بتدور العربيه. العربيه دي غير اي عربيه في الفئه بتاعتها تدوير العربيه، فلذلك لما تيجي تبص كده هتلاقي هنا اهو في ده مفتاح العربيه الثابت مش بيطلع، المفتاح ده ثابت بتدوره كده هتلاقي نور لوحه الكنترول بتاعت العربيه كلها. عشان تدورها بتدوس فرامل وتقوم مدور ده تاني. ده صوت العربيه، صوتها هادي لغايه ما تدوس بنزين، تمام. طبعا لغايه ما تفتح السبورت مود فهتلاقي العربيه ايه هاديه معاك، تمام. الشاشه بتاعتها الوسطيه، دي اللغه هنختار الانجليش، نيكست، تمام. ده كل ده تعريف. طبعا فيها زي ما قلت لكم كل حاجه حرفيا. بصوا يا جماعه العربيه دي مش محتاجه زي ما قلت لكم ان انا اتكلم عليها، او نظام النافيجيشن سيستم فيها، النافيجيشن فيها عالمي، تمام.
بتدخل الديستنيشن اللي انت عايز تروحه، بتدخل فيها كل حاجه. الميديا بتاعه العربيه زي ما قلت لك، هو لسه طبعا مش متعرف عشان العربيه لسه داخله جديد، فلسه مش هتلاقي فيها قوي يعني حاجات كتيره متعرفه، او انت مش متعرف عليها اي حاجه. ده الفون لو انت معرف موبايلك. الكارد بقى العربيه وكل حاجه. الفيجل، الديسبلاي. طبعا لو قعدنا نتكلم في الشاشه ديت من هنا ل 100 سنه قدام هنلاقي فيها كلام كتير قوي يعني، فاحنا مش هنتكلم كتير عن العربيه. تمام. الباركينج والاوتيل والريستورون لو انت عايز تروح اماكن معينه. تمام. ده الاساس. نيجي بقى للكنترول. طبعا فيها فرامل يد كهرباء زي ما احنا شايفين. نظام التراكشن كنترول تقدر تفتحه او تشغله. فيها نظام تحكم كامل في التكييف من هنا، التاتش زي ما احنا شايفين. تمام. طبعا مش هشغله عشان الجو اصلا الى حد ما ساقع، فهبقى هسقع لو انا بشغلها. الانتظار بتاع العربيه. العدادات الوسطيه زي ما انتوا لو تشوفوها هنا كده قدامنا، العدادات هنا عاديه يعني. انا هنور اضاءه تمام عشان بس تشوف العدادات. تمام. العدادات عاديه مش ديجيتال. ليه؟ عشان بورشه بتتميز بالحته دي. بص العربيه كلها بتترعش معايا، العربيه قويه جدا على فكره على الطريق. فده كان بالنسبه للاساسيات بتاعت العربيه. طبعا عندنا هنا دي الساعه المشهوره بيها بورشه في كل موديلاتها. الخامات انا مش هتكلم في الخامات، كلها طبعا رابر وجلد الكلام ده كله. عربيه زي ما قلت لكم عربيه في الاخر فارهه من الدرجه الاولى، فمش هتكلم في الكلام ده. طبعا ده الكيس بتاعها بص هنا وبتتحكم، بس انا مش عامل عشان في المعرض بيجيب زي قدامي الكلام ده دوت. مثلا ديت مش هتكلم، بس كل ده اساسيات. فاحنا دلوقتي عندنا دوت الاضاءه بتاعتها الاوتو. طبعا في اضاءه اوتو كده، قلبت الاضاءه كده اوتو كده، دورت التابلو كده، دورت النور الامامي لو بصيت قدام هتلاقي الاضاءه بتنور. تمام. هخليها اوتو زي ما هي او اقفلها خالص بقى عشان انا جوه. ده البادي شيفت بتاعها والتاتش بتاعها ملمسه رهيب. طبعا مش هتكلم عن حركه الدكتور سلسه جدا ودايركت بلوتوث 100% مفيش فيها غلطه حرفيا. تمام. ده كان بالنسبه لداخليه العربيه بشكل سريع. لو قعدنا نتكلم فيها من هنا لبكره مش هنخلصها، بس طبعا انتوا زمايلكم زهقتوا فانا مش هتكلم كتير في الحته دي. يلا بينا نشوف العربيه من ورا. ولو عرفت برده اجرب لكم الساوند سيستم او اجرب نظام الاكزوست اخليه عالي شويه هجرب. برده من ضمن الحاجات عايز اتكلم فيها قبل ما نقفل هي الباب. ان الباب العربيه بتيجي كلها من سماعات من شركه بوس. تمام. طبعا ساوند سيستم رهيب رهيب في العربيه. ده نظام اللوك بتاع البيبان. تمام. طبعا كراسي ميموري كهرباء. جربنا فتره نشغلها اهي. اكيد حسينا بقوينا في الفيديو. كراسي طبعا بتاعت كهرباء وفيها ميموري هنا في الباب اهو. في عندك هتلاقي ريسيت لو انت تعرفها 1 2 وده اللوك. تمام. الابواب كلها طبعا تاتش. انا هجرب لكم على الامامي طبعا تاتش كلها من لون احمر. اساسيات بريات ضم وفتح. تمام. كل دي اساسيات موجوده في العربيه يعني. انا بص لو جربنا مثلا نشوف الابواب مرايات الضم او فتح المرايات كل ده هنا اهو. الانفولد بتاع المرايات والفولد هنا تحدد انت عايز تتحكم في اي مرايه اليمين او الشمال وتتحكم في اتجاهاتها. كل دي اساسيات موجوده في العربيه. يلا بينا نشوف شنطه العربيه وهحاول افتح لكم المحرك كمان. ده دلوقتي شنطه العربيه زي ما قلت لكم. طبعا العربيه حجمها كبير، الشنطه بتاعتها لحد ما كويسه، مش احسن حاجه في الفئه، بس هي في الاخر عربيه مش بتاعت بهدله يعني، مش بتاعت بنت تقعد تشيل فيها وتحمل. لا العربيه شنطتها 3 4 شنط صفر بالكتير لو انت عيله ومسافره او الكلام ده كله. طبعا من ورا زي ما قلت لك مفيش حاجه تبان، هي الشنطه باينه، ميزتها ان هي بس تديك ارتفاع اكتر من العمق شويه. تمام. وطبعا قفلها من هنا. تمام. ده كان بالنسبه للبورش مكان. وده كان نهايه الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم. طبعا شفنا كل تفاصيل العربيه وشفنا قد ايه فعلا في حته ثانيه من التكنولوجي في عالم السيارات. طبعا زي ما قلت لكم العربيه دي مش مستنيه انا او غيري نعمل لها ريفيو. العربيه دي من قديم الازل يمكن قبل ما انا اقصها اكون موجود، وهي عندها ناس محبين وعندها تكنولوجي مش موجوده في اي حد او عند اي حد في مجال العربيات. انا بس حبيت مجرد اوريكم تحفه من التحف اللي انا شخصيا بحبها جدا. وده كان نهايه الفيديو بتاعنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم. كان معاكم احمد عمرو من قناه ايجيبشن كارز. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمتم في امان الله ورعايته.